السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناتي. اليوم غنحضروا كما كتشوفوا الفلان بحال اللي كيتباع في المحلات، يعني بلا ما نذكروا الاسم راه كلشي كيعرفوه. كاين جوج الانواع، كيجي تماما بحالو احسن عاد منه، وحاجه منزليه يعني كتصايبيها على يديك. غادي ندوزو باش نحضروا. كما كتشوفوا كيجي الماء عاقد والمذاق روعه. ودابا غادي ندوزو باش نحضروه. تبعوا معايا الطريقه. غناخذ واحد الكاسرول هي الاولى، غادي نوضعوا فيها نص كاس ديال السكر سنيده، اي كاس ماشي ضروري ديال العنبه. نصف كاس ديال السكر في الكاسرونه اللي غادي نديروه يتكراميل ليزا فوق النار هادئه على من نحضر الفلان ديالي. درتو كما كتشوفوا ما جهدتش ليه النار. بلا ما نحرقو مره كنهز غير الكاسرول. وغادي ندوزو دابا باش نحضروا الفلان. غناخدو 2 معالق ديال دقيق الفورس. هو اللي علاش تقولوا لي علاش ما درتيش النشا. الفورس كيخليه يعقد وكيعطي داك المذاق ديال الفلان بحال اللي كيتباع. غنضيف له ساشي ديال الفلان فاني، هذاك ديال درهم، يعني لا غلا على مسكين، اقتصادي وكيخرج لنا كميه. السكر نتوما على حسب الذوق، اللي ما بغاش يدير السكر لان كنحرقوا السكر يديروا. انا جربته الصراحه بلا سكر بالسكر جا احسن، واخا حرقنا له السكر في القعر. درت 2 معالق انا ديال السكر سنيده. كناخذ كاس ديال الحليب، كاس ديال العصير ولا اللي كنعبروا به. غنديروا على داك الخليط اللي درت وغادي نخلطو مزيان حتى يتجانس. كما كتشوفوا حاولوا ما يبقاو لكمش لان مازال غادي نصفيوه، ماشي مشكل، غير المهم حركوه مزيان حتى يتخلط بالمعلقه بلا فوي بلا حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت انا راني مقابله السكر باش ما يتحرقليش. انا كما شفتوا غنخليه جانبا وغادي ندوز نشوف السكر ديالي ها هو داب. وهو على النار بعدوا وجهكم، وغتضيفوا له 4 المعالق كبار. انا جربته دابا انا كنشوف بان صافي راه داب وخدا داك اللون ديال الكراميل، حيت ما خاصوش يتحرق باش ما تجيش النسمه ديال الحرق في الفلان. صافي منين داب مزيان 4 المعالق الماء بارد او نديرو الماء سخون غير بعدوا وجهكم. كما كتشوفوا هو راه كيتجمع في الاول، ولكن مع السخونيه ديال السكر راه كيذوب وكيرجع سائل. كما شفتوا نطفي النار. صافي غادي نطفيها دابا وغندوز نحضر الزليفات اولا لي فيغين ديالي. فاش غادي نحضر الفلان كندير واحد المقدار ديال معلقه في الوحده، هو اللي كيعطي جماليه لداك الفلان ديالنا فاش كنقلبوه في الطبسيل بحال اللي غادي تشوفوا وريتكم في الاول ديال لا فيديو. صافي وكتبقى واحد شويه في تما كنخليه عليه. غادي نخدم الفلان ديالي باش كيعطي داك كما قلت لكم داك لوغو داك المذاق ديال الفلان. كتشوفوا كنحاول نوزع داك السكر على الجوانب محدو باقي ما جمدش. بيد ما كنحضر الفلان كيغلى كيكونوا هادو جمدوا، حيت خاصو يكون شد جمد في الزليفات. راه ساهل وكيجي بنين واقتصادي على حسب تشري كل واحد، راكم عارفين الثمن شحال كيدير راه زاد. غنخليوها جانبا باش تجمد وغادي ندور نحضر الفلان ديالي. هذاك الخليط اللي صايبت في الاول كنخويه في الصفايه باش نضمن ان ما بقاوش داك لي غرومون ديال الكويرات ديال الفلان اولا ديال الفورس. راه الا ما درتوش داك 2 معالق الفورس ما غاديش يطلع لكم بحال ديال المحلات. حتى لو درتو النشا غادي تطلع لكم بحال كريمه وصافي. الفورس كيخليه يعقد بحال اللي كديروا البيشاميل. داك الكاسرول اللي خدمنا فيها غادي نخوي كما شفتوا على داك السكر اللي بقى، وغادي نضيف نصف لتر حليب واحد اخر لان كنديروا كاس باش كنخلطوا،
وكنديرو باش ما كتجيناش خفيفه، ثقيله عفوا. كنديرو كاس باش كنخلطو داك الخليط الاول، ومنين نصفيوه في الكاسرول كنضيفوا له نصف لتر حليب صافي، وكنبقاو مقابلينو بحال اللي كطيبوا اي فلون عادي، حتى ما غاديش يبقى لكم، حتى غادي تشوفوه عقد تما ولا. المهم كيغلى مزيان وانتم كتحركوا. المغرفه ديال الخشب ما كتخليهش يفاد، هذه راه معروفه. اي حاجه بغيتيها على النار ما تفيدش ليك، ديري فوق منها مغرفه ديال العود، لان الخشب ما كيخليهش يفاد على الكاسرول. وكنبقى مقابله كما شفتوا، وانتم كتحركوا باش ما يلتصقش ليكم، ما تحيدوش يديكم، يعني مره حركوا. وحنا غاديين هكا حتى كيفاد لينا ويطلع. كما كتشوفوا دابا راه قارب يغلى، ها هو طالع، كتشوفوا الفقاعات صافي، ها هو دا فاض لينا غلا يعني. ودابا السكر اللي درناه في زليفات راه جمد، ودابا كنصب فيهم الخليط ديال الفلون ديالنا. غادي يبغيوه الوليدات وحتى الكبار، كيجي رائع وبالصحه والراحه. انا جبت هذا الكاس، قلت ربما يبقى لي شويه، ولكن راه يعني نديرو فيه، ولكن ما احتاجيتوش. حاولت نعمرهم حتى يعني حتى الفوق. جاني هو هذاك العبار، خرج لي 6 ديال الزليفات كما شفتوا. صافي غادي نخليهم على واحد الجانب حتى يبردوا تماما، عاد نوضعهم في الثلاجه، يعني الفريزر كما اللي ما كيعرفش الثلاجه. ها هما بردوا كما شفتوا. انا غادي نخوي معكم وحده، نقلبها في هاد الطبيصل او هاد الغطار. كما كتشوفوا داك السكر مع الفلون اللي خوينا سخون راه معروفه كيلصق على القعر ديال الفلون. الا بقى لكم داك الماء بغيتو وانتم قالبين الزلافه تصفيوه ينزل، بغيتو تخليوه ماشي مشكل. كما كتشوفوا كيجي عاقد ما شاء الله وبنين واقتصادي، يعني نص رود الحليب وكاس كيدير لك 6 ديال السليفات، وحاجه ديال الدار ماشي بحال اللي كتشري، وما فيها لا مواد حافظه لا حتى شي حاجه. وانا كنذوقو معكم كما كتشوفوا ما شاء الله عاقد وبنين وبصحه وراحه. نتمنى ان شاء الله تجربوه، وما تنساونيش من اللايك والبارطاج وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والى فيديو اخر بحول الله. وكنعرف انني تعطلت عليكم بزاف، شحال هذه ما نزلت. والى فيديو اخر بحول الله، ودمتم سالمين.